ዘለናሉ ቦታ ኣብ ወረዳ ራያ ዓዘቦ ጣውያ ጽጋዓ ዝርከብ ማሕበር ረድኤት ትግራይ ምስ ፕሮግራም ምግቢ ዓለም ብምትሕባር ዝተሰርሐ ማዕገል ስዒቡ ሓረስቶት እዚ ከባቢ ተጠቀምቲ ምዃኖም እዮም ዝገልጹ قدم قدم زقاون المصاو أم بركة دين قرصها يو همز بها تخلها عشاق يكون شعاع يكون وجهها دي تحت قبرها يحتم ينزتي ليلة موس حزوي غير ليلة نقول المسي ليلة المسي بقى عدم الكعناس أما عقل إنه مقمتنا مال قاون بلامت إنك أنا لذي أنا سناب حقن أو شو نام ما قرنا لا صورنا لا أسرنا وعلا لعلي خلتصومن لعلي سلستصومن لا استنى ورنالتي لا يدو بتخبوا ولا غير مالتي عندك أنا نامتنا مالتي لحرقوا نامي عالم وصلنا له الزنور يوزن ما ندغزي بكونكورت صرحوا وفويه من الخز يصير لهم موز ما يزامزوا بحبح ولا خدله عدم همزوا ما يخدي النور عزقن تمسجن دنله خاورو تقولوت النور او قولوت نودو النورنا سرحت له قولوتنا قنسنا انا حدا اترنني مالتي ابزي لا خلت اترنني بور ماشي مالتي زي افتحت لي حدا اتر ماشي مالتي علت طافي زرو علت طافي زم مالتي نامنت خزي علت 80 كنتال ياتي تار مالتي 80 كنتال مالتي علت 100 كنتال ياتي نحسبو خرمت خوينو 100 كنتال ياتي ندني زغل ماشي لاو ابارر بال مالتي غانو ابارر بال مالتي هامولو طرح يقاتلنا الى نحنا كاب حرشانا نطقمو بزحنا تمسكنينا وش تعدنا حزي احنا تمسكنينا بصراحه دابع دغان رؤيه هناتات يلي حزنا نقرب دامس تابع دغان نمصو هناتات يلي حزنا بتمساسالي ببروجرام معباي تصاوراينتن ممحاش مناورنا بيلوم ابطاويا جنتي قشت دو الغا صغنا ميلاي ماي زكايد انتخون حارسات تكبابي صغمم كفتحلهم تسفا كم زلوم يغلصم جنا من اسلهالو مايك مسي ماي سمصو لغين امتل حضرخ نبر افلق اغري اتي همز جبر حارس ال حضرخ نبر مغنياتو ماي هي قنطرله يخدني عند حر ماي قيدو وعل حضر سليد شبر للك هي قاري لا بخوي مالتي قدمت ندحرزو تفزازملنا بطعم تسفنونا مالتي يحلفلنا با نغنبا كون يدبعنا دمان هاجر بانخون اب محوراو راديت تግራይ በዓል ሙያ መፋሰስ ማይ ሳህል ሃይሉም ኣብ ወረዳታት ራያ ዓዘቦን ራያ ጨርጨርን ሓዱሽ ህንጸትን ጽገናን ምእላይ ማይ ይስራሕ ምህላው ይረዱም ዝዋ 4 ፕሮጀክት ኣለዋና 4 ዝርከባሉ ተንክልት ኣብ ወረዳ ራያ ዓዘቦ ይርከባ ተንክልት እንደገና ኣብ ራያ ጨርጨር ይርከባ ካፍተን ወረዳ ራያ ዓዘቦ ዝርከባ ሓንቲያ ፎኪሳ 3 ኣብ ጣብያ ገነት ቆሸት ዶ አልጋ تركب زيا مالتي بعلا تنحدشتي ابرايا ጨርጨር ይግንያ ክልቴን እዚያ 295 ተጠቀምት ኣለዋ ካብዚኣቶም 66 ደቀንስየን 224 ሄክታር ተለምዕ ኣማሓዳሪ ወረዳ ራያ ዓዘቦ ኣይተ ተስፋይ ተፈሪም ብማሕበራዊ ረድኤት ትግራይ ኣብቲ ወረዳ ዝተሰርሑን ኣብ ከይዲ ህንጸት ዘለውን ስራሕቲ ምእላይ ማይ ልዕሊ 900 ሄክታር ዘልምዓ ምዃነን ይረዱም 900 ደኾና ተሰርሐና ኣለና ማለት እዩ حزبون خلت لما عمتون يسرح لها خير الله مالتي تدمرين زين لعلي 928 تنزاكل هكتار انزل مع مالتي سلازي ابزلو تتقما لعلي 3000 زخون تتقما لنا مالتي